حبيبي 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 تعال يا ابويا حبيبي على مهلك والله مجنون تعال حبيبي عامل ايه يا اخويا عامل ايه سمعت انك انت معاك شويه والله بعدت عليك فيك ابو زين عامل ايه هنا لا لا ارتاح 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 عامل ايه يا ابو زين تاخد بالك تستنى عامل ايه انت ابو زين كيفك ابو عبد الحميد ابو زيك اخبارك ايه يديك الصحه انت عامل ايه الحمد لله ابو خليفه الحمد لله مكانتي. والله في الدنيا اخبارك ايه انت؟ والله الحمد لله في نعمه والله ليك وحشه كبيره ابو خليفه عامل ايه تمام والله يا ابو انت عامل ايه عامل ايه عامل ايه غالي والله العظيم وحشتني يا ابني الله يخليك وحشتني هو ده انت ما تجونش ابو خليفه ما تجونش والله العظيم العين هتجيبك لورا يا بنت يا ابني العين اهي اسد البابا ماشي في الشارع حبيبي يا ابني حبيبي عامل ايه انت عامل ايه انت وحشتني قوي انت وحشتني قوي عامل ايه عامل ايه والله كمان عايط عليك حبيبي ابو زيد ربنا ما يحرمنيش منك عامل ايه تمام والله اخبارك الحمد لله انا سالت عليك محمود ابنك قال لي ده بعافيه شويه طبعا ما جالكش نسيبك ولا حد سال فيه يا عم انا عارف انت من زمان شوف فاكر زمان لما قلت لك ده نسبي عرض ما تبعتنيش انت تعمل ايه يا ابني الحمد لله والله العظيم ليك وحشه يا اخي انت اكتر والله انت حبيبي والله انت اكتر عامل ايه انت اكتر ازاي اخبارك ابو تمام تمام والله اعمل ايه اعمل لك ايه ولا انا شفتك انت بالدنيا كلها حبيبي انا كاني شربت كل حاجه حلوه في حياتي ابو الشاي ولا كاكاو ولا كركديه ولا حاجه الله يخليك يا رب حبيبي ما تتعبش روحك انت بتشرب لا ما تشربش اعمل شاي لا والنبي انا شفتك انت بالدنيا حبيبي كلها حبيبي ابو زيد شفتك انت بالدنيا كلها عامل ايه؟ اخبارك؟ عليك اليوم الطيب ماشي اخبارك ايه؟ والله ربنا يطمن عليك يا ما شاء الله بس ايه الحلاوه دي ونضفت مره واحده كده وشافك بسم الله ما تخلي كلامك مع مليحه ابو خليفه انت انا كنت وسخ يعني مش وسخ يا ابني بس ده كلام طول عمرك لفظك عادل كده عادل بيه يا ابني من بكلمنا الصح كلام مالها الناس لما تقول ابو خليفه بس قايل لك يا ابني كلام هو الحق عليا يعني ان انا جيت اشوفك وانت عيان يبقى انت جيت تشوف العيال مش جيت تزور دي انا جاي اشمع هو انت جيت تشوف الفين انا نجس على طول نطلع من البيت انا طار وعلينا نبدا نطلع وعلينا نبدا نطلع دلوقتي ما تشوفوش هتطلع من البيت ايه ده؟ من البيت تشوف من البيت